وهيدي تبولة مناسبة كتير للي عم يعملوا كيتو، بقدونس مفروم ناعم، بندورة، بسم الله، نعناع. هي بدها بصل اخضر بس ما لقيت بصل اخضر، فانا استعملت بصلة يابسة فرمتها كتير صغير، وحطيت لها شوية فلفل اسود وشوية كمون وشوية ملح ومرتها فيها مشان ما تعطي النكهة القوية. واكيد ما ننسى الملح. بسم الله. 3 معالق دبس، معمول بالبيت مش بنضاف له سكر، وزيت زيتون. بسم الله. حطهم 3، بس اكيد هيدي الكمية كلها ما بناكلها، هيدي كمية ل4 اشخاص. واكيد ما بننسى الحامض. بسم الله. احنا اليوم عاملينها للرجيم بعد صيام 16 ساعة، وهيدي وجبتنا الأساسية، وعاملينها اللي عنده كيتو، فأكيد مش حنحط لها برغل. وبنخلطها. أكيد بندوقها نشوف بس إذا ناقصها شي. بسم الله. رائعة، بتجنن، كتير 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 طيبة. خلينا نسكبهم سوا لأنه أنا كتير جوعانة.